السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الأصدقاء الكرام، قبل أن نبدأ هذا المشهد الكروي المثير، لا تنسوا دعمنا بالاشتراك في القناة وتفعيل جرس التنبيهات، فبدعمكم نستمر. والآن دعونا ننطلق مع حكاية منتخب يواجه التحديات بعزيمة لا تنكسر. أيها السادة، ليست كل رحلة كروية مفروشة بالورود، وليست كل مباراة تحسم بالأسماء اللامعة أو بالقيمة السوقية، بل تحسم بالصبر وبالروح وبالجهد الذي يبذل على المستطيل الأخضر. المنتخب الوطني المغربي الرديف وجد نفسه أمام سلسلة من التحديات الصعبة في بطولة كأس العرب بقطر، تحديات اختبرت قوة اللاعبين الذهنية قبل مهاراتهم الفنية. فمنذ اللحظة الأولى لوصول البعثة إلى الدوحة بدأت المتاعب تطل برأسها. أولها تأخر الحافلة التي كان من المفترض أن تقل اللاعبين من الفندق، تأخر طال أكثر مما ينبغي فأربك البرنامج بأكمله، واضطر الطاقم الفني لإعادة ترتيب كل التفاصيل في آخر اللحظة. وكان هذا الموقف مجرد بداية لما هو أصعب. ولم تتوقف العقبات هنا، فقد تعرض المنتخب لغيابات وازنة أثرت على توازن المجموعة. لاعبين بارزين لم يتمكنوا من الالتحاق بالتشكيلة لأسباب صحية وإدارية، من بينهم أشرف بن شرقي، يوسف مهري، وحمزة هنوري. غيابهم فرض على المدرب طارق السكتيوي أن يعيد تشكيل خططه وأن يتعامل مع واقع جديد ليس بالسهل. فوق ذلك كانت وضعية اللاعب منير شويعر معلقة حتى الأيام الأخيرة، مما خلق نوعا من الضغط داخل المجموعة قبل أن يحسم ملفه رسميا ويصبح جاهزا للدخول ضمن التشكيلة الوطنية. ورغم كل تلك الضغوط لم ينحني المنتخب، بل على العكس ظهر معدن الرجال حين تشتد الظروف. ففي الحصة التدريبية الأخيرة قبل مواجهة منتخب عمان ظهرت الروح عالية والقتالية واضحة والاستعداد تام. المهدي بن عابد وصابر بغرين تحدثا بثقة كبيرة، مؤكدين أن المجموعة جاهزة وأن الهدف واضح: الفوز ولا شيء غير الفوز من أجل العبور إلى الدور ربع النهائي. أما السكتيوي فقد شدد في تصريحاته على أن الانتصارات لا تصنع بالكلام ولا بالأسماء ولا بالقيمة السوقية، بل تصنع فوق الميدان بعرق اللاعبين، بالانضباط التكتيكي، وبالإيمان الراسخ بأن لا شيء مستحيل. مواجهة عمان ليست مباراة عادية، إنها مباراة تشبه الفرصة الأخيرة لكل طرف. المنتخب المغربي يدخلها وهو يعرف أنها مفصلية في مشواره، خصوصا وأن المنتخب العماني بدوره قادم من خسارة أمام المنتخب السعودي بهدفين لهدف، وهو الآخر يبحث عن طوق نجاة. السكتيوي قالها صراحة: إن الطريقة التي ينظر بها المنتخب عمان لهذه المباراة هي نفسها التي ننظر بها نحن، وكل شيء على المحك وكل دقيقة ستكون حاسمة. المنتخب المغربي يدخل هذا اللقاء بمعنويات مرتفعة بعد انتصاره في الجولة الأولى على منتخب جزر القمر ب3 أهداف مقابل هدف واحد. ورغم الظروف الصعبة التي عاشها في قطر، استطاع أن يجمع تركيزه وأن يهيئ اللاعبين نفسيا وبدنيا للمواجهة المقبلة. التدريبات الأخيرة حملت طابعا عاليا من الجدية، وتركز فيها العمل على الجانب الذهني، لأن مثل هذه المباريات تحتاج لاعبين يملكون قلبا ثابتا وعقلا هادئا وروحا قتالية لا تنطفئ. ورغم الضغط ورغم الغيابات ورغم تأخر الحافلة، بقي شيء واحد لا يتغير: روح المجموعة. ذلك الشعور الذي يجعل اللاعب يقاتل من أجل زميله، ومن أجل الشعار الذي يحمله، ومن أجل الجمهور المغربي الذي يضع آمالا كبيرة على هذه المجموعة. وقد تكون هذه المباراة نقطة التحول، وقد تكون لحظة ولادة جديدة للمسار العربي بأكمله.
وفي الختام إلا تنسوا دعمنا بالاشتراك في القناة والإعجاب بالفيديو، فبفضل دعمكم نواصل تقديم الأفضل دائما. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.